السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. Donc salam alaikum. Salam. أسامة الشامشي ديالكم السي أسامة. دوك ولا ما تبرز راسك مع هاد اللايف صافي. دخلتك غير على ود دوك لي لايف الاولين باش تتفرج فيهم وصافي. دونك ما ديرونجيش راسك مع هادشي. tu peux quitter le live. Donc salam alaikum une autre fois. Donc la physique statistique Inch'Allah. Donc on va voir. On va traiter Inch'Allah les ensembles les Paulina. Donc là on dit ce qu'on appelle l'ensemble canonique. L'ensemble canonique est canonique. L'ensemble canonique, ça veut dire les systèmes qui sont fermés. C'est très important. Donc les systèmes fermés. Donc les facultés de sciences اللي كيقراو في la physique statistique يعني ما كاينش شي فاكولتي ما عندهاش هاد لا بارتي هادي. ما كايناش كلشي كيقرا هاد لونسومبل كانونيك اللي هما سيستيم فيرمي. كلشي بدون استثناء. وهادشي كيكون كومون ما بين لي فاكولتي. غير كاينين دي فاكولتي اللي زيد عندهم في لو كا ريلاتيفيست. كاينين لا بليبار ما عندهمش ديك لو كا ريلاتيفيست. دونك شنو هو ان انسومبل كانونيك؟ دونك واحد لو سيستيم دونك ان سيستيم. دونك هذا هو لو سيستيم. Ensuite, هذا le milieu extérieur de le système. C'est le milieu extérieur. Donc il y a un échange d'énergie. Mais le système est le milieu الوسط الخارجي ديالو. Alors puisque il y a l'échange d'énergie كنقولوا على أن donc l'énergie connue ولكن connue ماشي connue exactement ما كنكونوش عارفينها 100%. connue en valeur moyenne. ياك donc le nombre de particules n qui fait le système qui est fixe. Le nombre de particules fixe. C'est le système qui dit il est fermé. Ou ce qu'on appelle volume. Le volume qui est fixe. Le volume qui est fixe. Donc, حاجة اللي ما كتكونش fixe هو l'énergie. علاش l'énergie ما كتكونش fixe حتى le système ديالنا كيوقع واحد التبادل ديال الطاقة ما بينه وما بين الوسط الخارجي ديالو. في هاد الحالة كنقولوا أن الإنرجي معرفة ولكن معرفة بأون فالور موين. ما كنكونوش عارفينها بالضبط كنكونوا عارفين لا فالور موين ديالها. صافي ديك لا فالور موين كنرمز ليه بحال موكا او هو اللي داير عليه فيلم. فهاد لي بارتي هادو او ou bien E comme ça. Donc ou bien H ou bien un chapeau. Donc هادو كاملين. Donc هادو كاملين c'est un valeur moyen de l'énergie اللي كنشيرشو لها بالنسبة للسيستم ou bien l'ensemble canonique. Donc fait l'ensemble canonique عندي ما يسمى بلا distribution أول حاجة. سمعوا معايا شوفوا معايا لو كور بعدا ونشوفوا لي زابليكاسيون. La distribution de Gibbs Maxwell ou bien de Maxwell Boltzmann. هاد la distribution de Maxwell Boltzmann كتحط في question de cours la démonstration de ce qu'on appelle l'opérateur densité rho. هاد l'opérateur densité الكتابة ديالو l'exponentielle moins bêta fois h divisé sur la fonction de partition canonique. Donc on a l'essentiel عندنا كنجبدو ما يسمى بالfonction de partition canonique.
عندي لي زابليكاسيون غيبان لكم كثر شنو كندير. افيك زد سي كتسمى لا فونكسيون دو بارتيسيون كانونيك. هي اللي دار عليها الفيلم. اون فوا كنجبد زد سي اون فوا كنجبد زد سي كنقدر نحسب لك لا فالور مويان. لا فالور مويان سي كوا؟ سي موان ديريفي ديال لوغ دو لا فونكسيون زد سي بارابور ا لو فاريابل بيتا. دونك اون فوا نلقى زد سي كندير لها ديريفي بارابور ا بيتا كنطيح في لا فالور مويان. من بعد كنمشي كنحسب لي غروندور thermodynamique telles que la pression, l'enthalpie, donc بزاف ديال لي فالور وبزاف ديال لي زيكسبريسيون ou bien بزاف ديال لي غروندور thermodynamique نقدروا نجبدوهم. دونك لينيرجي ليبر مثلا، لينيرجي ليبر كنرمز لها ب اف كتساوي موان كا بي تي لوغ ديال لا فونكسيون دو بارتيسيون كانونيك زد سي. كنقدر نمشي نشيرشي على لونتروبي. L'entropie, l'expression d'ILA, il est moins d rond de F par rapport à la température. Donc, ce sont des expressions d'IL thermodynamique. Quand je veux de la capacité calorifique à volume constante, il y a le dérivé de la valeur moyenne de E par rapport à température à volume constante. Dans le cas CP, CP c'est quoi? Il y a la dérivée de H, bien sûr, sur H, sur DT à pression constante. Donc, H, H. هي لا فالور موين ديال او بلس بي في حيت لي غروندور كيكونوا معروفين اون فالور موين. دونك اون فوا نلقى اش نلقى كلشي. دونك فوالا دونك هادو باغمي لي شوز اللي غنحتاجو اننا نجاوبو عليهم في هاد التمارين ديال لونسومبل كانونيك اللي هما لي سيستيم فيرمي. دونك قلنا ان لونسومبل كانونيك هو واحد لو سيستيم كي فيرمي الوغ كيوقع ليه واحد لي شونس ديال لينيرجي ما بينه وما بين لو ميليو اكستيريور بويسكيل يا ان شونس دينيرجي كينتبادلوا ديال الطاقه. الا ورا لينيرجي ديال لو سيستيم ما كتكونش معرفه شحال كنكونوا عارفينها اون فالور موين. هذيك لا فالور موين هذه هي النوطاسيون ديالها سواء هاد الشكل سواء هاد الشكل بحال هادو كاملين كيديروا لا ميم شوز. كاين اللي كيسميها يو، كاين اللي كيسميها يو بار، كاين اللي كيسميها غير او ما كاينش او، كاين اللي كيسميها اش، كل اشنو كيسميها. المهم هادو كاملين كنقصدوا بهم لا فالور موين دو لينيرجي. هاد لا فالور موين دو لينيرجي كيفاش كنستعملو سكون ابي لا فونكسيون دو بارتيسيون عقلو كانونيك. اش قلت؟ لا فونكسيون دو بارتيسيون كانونيك. هاد لا فونكسيون دو بارتيسيون كانونيك اون فوا نجبدوها منها كنقدروا نجبدو ديك لا فالور موين. دونك لا فونكسيون دو بارتيسيون كانونيك منين جاتني ما يسمى بديستريبيسيون دو ماكسويل بولتزمان. هادي تنشرحها لكم في لا ديمونستراسيون ديال الكور كتحط في كيسيون دو كور. انا حاول دابا غير نعطيها اون غرو نشوفوا لابليكاسيون ديالها كيفاش كيديرها. ديك الساعه ندوزو لا كيسيون دو كور افيك غرو قلنا هي ليكسبونسيال موان بيتا ا سور زد سي. Donc il représente une probabilité. La probabilité pour que notre système doit avoir ou bien doit prendre la valeur d'énergie bien déterminée. Mais ZC, je peux déterminer la valeur moyenne de l'énergie étant défini comme moins dérivé de log de ZC par rapport à bêta. Donc là, je veux de l'énergie libre, je veux de l'entropie. Donc là, je veux de la capacité calorifique à volume constant de le système. Donc je veux de la capacité calorifique à pression constante de le système. Donc, elle est شنو هو الهدف ديالنا من التمرين. دونك هنا هنا لاباج 2 غنمشيو شباب. شنو كنعرفو؟ تبعوا معايا اوننا وتبعوا معايا باش تفهموني. دونك قبل ما نقولو اوننا اول حاجه غندير ليتود ديال لي سيستيم فيرمي في التريتمون. نبداو التريتمون كلاسيك هو الاول والثاني غندير تريتمون كوانتيك. تريتمون كلاسيك تريتمون كلاسيك شنو عندنا؟ كنعرفوا على ان غو او بيان دي كتسمى لا دونسيتي اون فاز. ما كنديرش شابو هنايا. اي باغ ديفينيسيون هي ليكسبونسيال دو موان بيتا اش ديفيزي سور زد سي. وكنعرفوا ان لانتيغرال سور غو دي دوطون كيساوي ليا واحد. هاد دي دوطون كتسمى اليمون دو فوليوم دون ليسباس دو فاز. دونك هادي كتسمى densité en phase. وهذا كيتسمى élément de volume dans l'espace de phase. Donc lorsque je fais l'intégrale dans l'espace de d d'autant, j'ai déjà شرحت لكم هاد لا نونسيون ديال دي دوطون، مي اول مره غنشوفوا ما يسمى بلا densité en phase. غتشبعوا معايا غتفهموني. Donc il représente une probabilité qui est égale à 1. Donc c'est la même chose ici. C'est la même chose.